بلا ما نطول عليكم ناخذوا مكالمه. الو نعم، شنو هما les gestes اللي داروا لكم ملاح ماشي ملاح؟ احكوا لنا. ناخذوا مكالمه. الو نعم. الو. الو، كي تسمعي فيا bien bien؟ اي، اسمع فيه. مرحبا بك. اجبر. مرحبا بك. ça va مليح؟ والله الحمد لله، ربي على الصحه. الحمد لله يا ربي. انا داروا لي gestes بزاف شباب. سمعينا geste شباب، واش داروا؟ وشنو هو geste شباب، l'action؟ في l'anniversaire ديالي ديال حومتي كتب في راسو عند الحفاف parce que ما كانش عنده دراهم، قال لي ما لقيتش واش ندير لك geste، راه عند الحفاف. كتب في راسو نسرين. كتب نسرين عند الحفاف في راسو؟ oui. يخبطوني على الحيط، يخبطوني على الحيط تاع الكوافير. اي اي اي، السلام عليكم، واش دير coupe؟ دير لي coupe نسرين، يا كتب لي نسرين هنا بالعربية ولا بالفرنسي؟ دير برك نسرين باش كتبها بالفرنسي ولا بالعربية نسرين في راسو؟ بالفرنسي. بالشعر، ب les cheveux كلش. العرقة وكلش. اوه، وكان علاش ما بعثتيناش تصويره في الفيسبوك وما نديروها في la page Facebook تاعنا الضربه، علاه؟ ان شاء الله. صح، وكي جا لك، parce que cadeau d'anniversaire c'est un cadeau، كيفاش جا؟ جا في راسو داير الكارت تاع l'anniversaire ولا جا لابس كاسكيطه ولا؟ لا لا، راك تهضر نتايا على ال geste. هو دار geste خير من والو، لا لا. لا لا، هو geste مليح، عنده معنى، يعني malgré يعني c'est pas normal يعني واحد يكتب في راسه اسم يعني، ولكن انا جاتني حلوه، l'essentiel تفكرني. romantisme، c'est romantique، c'est romantique. هادي سيدتي سيدتي même في les films ما شفناهاش. T'imagines فيلم في هوليوود يقول لها ma chérie, j'ai pas trouvé de cadeau, mais voilà quoi, j'ai écrit Christine sur ma tête avec mes cheveux, regarde. هادي même film ما داروهاش. هذا الانسان باين يحبك بزاف. مازال ما مازال كي معاه، مازال كي معاه. هذا باين لو كان تحبسي معاه يقول لك هكذا: شفتي انا كي كتبت نسرين في راسي، شتي ما لا اقسم بالله انا عند حفاف نعاود نكتب j'aime pas نسرين في راسي، voilà. معليش ندير dédicace؟ لا، قبل ما ديري dédicace قولي لي لو كان يسمع فيك الانسان هذا اللي يكتب في راسه ياسمين، لا نسرين، ياسمين، نسرين نسرين، هذا الانسان يكتب نسرين في راسه، يعني واش واحد الحاجه تقدري تقوليها له على المباشر؟ نحبك ونموت عليك. وواش تقولي له على l'action تاع كي يكتب في راسه نسرين؟ شو نقول له؟ نحبك بزاف. Est-ce que انت ديريها؟ انا لا لا. لا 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 لا، هيا عطينا les dédicaces تاعك. Dédicace راحل او يسمع normalement فيا، نقولو نحبك نموت عليك. ما معنى ما معنى؟ ما معنى. هو هو. انا بالي ويعطيك الصحة اربح. الله يسلمك. ما يسمع فيا. والله شوف. نقول له اسمح لي بزاف، لا رعيتو بزاف. ايش انتم اللي يحبكم تعيوه، علاه ديروا هكذاك علاه؟ لا غالب من عندهم. ها حبيتي يكتب في راسو c'est fini ها؟ غير هذيك لا لا. اي كيفاه، يعطيك الصحة الأخت، نشكروك. بلا نضيق على خير. Ben voilà، راكم سمعتوا سيداتي وسادتي، يعني c'est le romantisme يعني في l'extrémité في l'Algérie، يعني غير في بلادنا اللي انسان يحب وحده وما عندوش، و c'est un geste symbolique تاع الزواليه، ما عندوش باش يشري cadeau، قال ما عنديش باش نشري cadeau، ولكن le seul cadeau اللي نقدر يعني نديرو اللي هو كتب نسرين في راسو عند الحفاف. وكنت ماذا بيا وانا ماذا بيا ندير روبورتاج مع عند الحفاف هذا اللي راه عنده الانسان هذا، باش يعني ندير له interview، نسقسيه نقول له يعني كي دخل الانسان هذا واش قال لك، واش من coupe، كيفاش كتب له نسرين، فهمنا. Imaginez تولي موضه غدوه كاع الغاشي كاتبين في راسهم نسرين، يا لا لا الهام يا لا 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 لا. ناخذ مكالمه. الو نعم. Allô؟ Allô؟ نعم. Oui, bonsoir. Bonsoir. Je suis en direct là؟ Oui. Oui, parce que la communication un petit peu... elle n'est pas excellente, on va dire. D'accord. C'est pas grave. Ah bah... Alors, je suis avec Erban. Ah, نعم. Eh ben, c'est un plaisir de vous avoir. Bah, On est plaisir est pour vraiment fans de votre émission, mon mari et moi. On vous écoute tous les lundis et jeudis en fin de presse. الله يسلمك، بصح لو En كان tout cas, quand on peut, on vous écoute et voilà, c'est vraiment génial. Et il vous passe le bonjour d'ailleurs. Vraiment, ça me fait trop plaisir. وشنو كان تهضري لنا شويه بالعربيه يعني باش نفهموك، فهمتي؟ حنا نقه Pardon؟ هضري لنا بالعربيه شويه من فضلك. Bon, déjà que je vous entends très mal. اها، يا هضري لنا بالعربيه يا. Ah, بالعربية. باش نفهموك، انا نقه انا خاطيني فرنسيس. انا quand je suis stressée، كي يجيني stress نهضر غير en français. Je sais pas pourquoi. وانا صح، انا نهار كي جيت نجوز الباك كنت نهضر بالهنديه، ما باش je sais pas pourquoi, mais je sais pas. Bon, là, moi je vous entends mal, donc si ça vous intéresse, je vais vous raconter mon histoire, comme ça, هكذا, on va faire plus vite. تفضلي. D'accord. تفضلي. D'accord. تفضلي تفضلي. Ok. Alors en fait, أنايا, c'est une histoire plutôt négative qui m'a vraiment marquée. Et la personne qui m'a fait ça, elle m'a demandé pardon. Je le reconnais. Elle m'a demandé pardon et je lui pardonne. Je lui ai pardonné, même si ça m'a fait vraiment très très mal. Je lui ai pardonné. وشنو يعني قالت لي حاجة ما نسيتهاش. اللي هي؟ Parce que c'est bon, je vais vous raconter l'histoire. En fait, أنايا, j'étais étudiante. وهاد هادية c'était une très très bonne amie à moi. كانت étudiante معايا. أنايا هذاك العام j'ai perdu mon père، الله يرحمه. الله يرحمه. توفى. الله يرحمه. Et c'était juste avant les examens. هي هذاك وين كانت تلاقات بواحد كنت نعرفو، كان يقرا معانا normal، كنا نقراو كيف كيف، نقصرو كيف كيف، normal. هي enfin هي c'était une relation très récente، هذاك وين عرفت خرج معاه، كانوا يقراو كيف كيف et tout. Déjà جبدت شويه روحها، bon, c'est normal, on comprend et tout, mais après انايا كي صارت هكاك، bon, الله يرحمه et tout, c'est pas facile pour moi, surtout مع les examens، ما كنتش نروح ومن بعد 40 يوم et tout، الناس دائما في دارنا، ما كنتش نقرا les TD, les TP و les cours et tout، ما كنتش لاحقه quoi. هي كانت دائما تقول لي non, je suis là، نعاونك وراني معاك وهكا وماشي tu as besoin de quoi que ce soit. وانايا قلت لها s'il te plaît، ماشي je te demande quelque chose، طمي لي les cours، يعني تعطيهم لي، طميهم لي، انا ندير عليهم فوتوكوبي. قالت لي pas de problème، تكلي عليا، انا نديرهم لك. قالت لي ماشي même pas انت ديريهم، انا نديرهم لك. Alors moi, j'étais super contente، قلت وحده كيما انا. باش بك ديرها الدري دارتها. ما كاينش وحده عندها زهر كيما انا. استنيت استنيت استنيت. بك affaire polycope، نخبط راسي على الحيط. اسمح لي. قلت لك صح، ماشي حق عليها les polycopes et tout, ça se fait pas. Oui, c'est pour les En plus, un moment très important, le bac et tout. عندك مانيش نسمع مليح. معليش، راني نسمع فيك، تفضلي. تقول لي شبك polycope. اسمح لي parce que des coupures، مانيش نسمع. Ça arrive, ça arrive, ça arrive. كملي كملي. Donc قلت لك، قلت لها pas de problème, c'était juste avant les vacances. Ok, معليش. ومن بعد كي لحق le dernier jour avant les vacances، انايا قلت لها شوفي، écoute، والله العظيم غير راني خايفه، يعني j'ai pas avancé. قلت لها اللي عندي ويا ربي، وقلت لها je sais même pas واش قاعد لنا من ال cours et tout. قالت لي ok، قالت لي شوفي، قالت لي انا نخليهم عند mon copain. هو affaire polycope. هو il va faire photo، يدير فوتوكوبي، ومن بعد هذيك يدير لك اللي كنتي تاني، يدير لك une deuxième copie، يعطيهم لك. قلت لها ok, c'est très gentil, merci. راح دار هو فوتوكوبي، جا عندي قال لي شوفي، قال لي يا بنت الناس، قال لي انا والله كاين واحد صاحبي يكون بعيد وشغل لي روح، قال لي انت راكي هنا في الجزائر كيما انا، قال لي انا غدوه نجي la bibliothèque نجيبهم لك. قال لي شوفي، كلمه من عندي، غدوه نجيبهم لك. قال لي mais هادي les photocopies اللي درتهم اليوم نعطيهم لصاحبي، ما باش يسكن في باتنا ولا باش شنو، قال لي لازم يروح. انا قلت له واش نقول لك؟ قلت له خلاص معليش. هي قالت لي ما تخافيش، غير les cours يكونوا عندك، معليش. انا غدوه من داك فرحانه رحت la bibliothèque، نستنى فيه يجي، يعني واش فيها؟ Qu'est-ce que c'est؟ انا استنيت استنيت استنيت، c'est عندي ال numéro تاعو parce que يقرا معايا، انا عارفه. C'est logique. غدوه داك الو. هي. اها ويروح ال réseau ويروح. علاش ليه عايشك؟ ال réseau هي. عدالك. اها ايه اها، mais c'est dommage، راح لها ال réseau. Mais شنو انا فهمت باللي affaire photocopie حيرة، كل واحد المشكل تاعو. الاخرى خوها يكرهها، حاب يضربها بالموس، قال لها نقتل راجلك لو كانت تتزوجي، والاخرى عندها problème تاع فوتوكوبي، يعني ما كنتش نستنى فيها ابدا. وزيد من الفوق ال réseau عيا، ال réseau عطاها هكذا. السلام عليكم l'équipe، انا نروح، راني خدام. واش درنا؟